السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في قناة سمير محترف الطيور. اليوم جئنا لكم في فيديو جديد والذي يخص نوع آخر من الطيور وهي طيور الباجي. جبنا لكم اليوم في هذه الحلقة معلومات عن طيور الباجي، تابعونا حتى النهاية. قبل البدء لا تنسوا دعمنا بلايك وتفعيل زر الجرس لنشر المزيد إن شاء الله. خوتي، لدينا دعم القناة إلى 100 مشترك، نرجو أنكم تكونوا في حسن ظننا. أولا نتعرف على ما هي طيور الباجي أو البيريش، وهي نوع من أنواع الببغاوات والتي نالت شعبية كبيرة لألوانها الزاهية والبراقة وسهولة تربيتها، مما دفع أغلب المربين لاقتنائها وتربيتها. ثانيا، أوصاف هذه الطيور أو طيور الباجي. تشتهر طيور الباجي بلونها الأخضر ورأسها الأصفر وأجنحتها السوداء، إضافة إلى مناقيرها الصغيرة جدا وذيولها وأجنحتها الطويلة ذات الشكل المدبب. أما بالنسبة للإناث فنجد منقارها أسمر مائل إلى البني، أما الذكور فلون منقارها يكون أزرق. ثالثا، أنواع طيور الباجي. هناك نوعان مختلفان من طيور الباجي، أولهما الباجي التقليدي أو البري أو الأسطرالي، وثانيهما هو الباجي الإنجليزي، وهو الأكبر حجما من النوع الأول. مما يتميز به الباجي الإنجليزي عن الأسطرالي هو رأسه الكبير وريشه المنفوخ، ولديه ريش مسطح على فوق رأسه بشكل الكناري الهيبي. رابع عنصر هو موطن هذه الطيور. تعيش هذه الطيور في أستراليا، وتوجد بأعداد كبيرة في المناطق الداخلية الصحراوية والمناطق الشبه القاحلة، وتوجد بكثرة في مناطق السافانا والأراضي العشبية الزراعية والغابات المفتوحة، وعادة نجدها قرب الأنهار والبحيرات. خامسا، ما هي الأغذية التي تعتمد عليها هذه الطيور في حياتها؟ تعتمد هذه الطيور على البذور والحبوب كمصدر غذائي أساسي لها، والتي تتضمن هذه البذور والحبوب الأعشاب والمحاصيل، فهي تعد من الطيور العاشبة أي الآكلة للعشب. سادسا والعنصر الأخير هو تكاثر طيور الباجي. لا يوجد وقت مناسب لتكاثر وتزوج هذه الطيور، لكنها عادة ما تتكاثر عندما يتوفر الطعام، لذا تبني أعشاشها في جذوع الأشجار المجوفة. وغالبا ما يبقى الأزواج معا لموسم واحد، أي الذكر يبقى مع الأنثى واحدة فقط، والعكس صحيح طوال السنة. إن متوسط ما تضعه أنثى الباجي يقارب 5 بيضات، وما إن يمر 2.5 أسبوع تقريبا إلى 3 أسابيع من الحضانة حتى تفقس فراخ الباجي، وفي غضون شهر يصبح الفرخ مستقل ويكتمل ريشه ويعتمد على نفسه في إيجاد قوته وغذائه. أخواتي، نرجو أنكم قد استفدتم معنا في هذه الحلقة. شكرا أصدقائي، وإلى حلقة جديدة إن شاء الله.